أحبكم في الله. هذا الدعاء لكم. غابت أيدينا عن مصافحتكم، فأرسلنا قلوبنا تعانقكم وزيناها بصدق محبتنا لكم. أسأل الله العظيم أن يجعلكم من عباده الصالحين، وينور قلوبكم بالإيمان والرضا والعفو عما مضى، وألا يسلط عليكم حاقدا ولا حاسدا، وأن يجعل أيامكم ولياليكم عامرة بالمسرات، وأن يحفظكم وأهليكم من كل بلاء ووباء وسقم، وأن يبلغكم مرادكم في الدنيا والآخرة، وأن يغفر الله لي ولكم ولوالدينا ووالديكم، ويشملكم برحمته ويسكنكم فسيح جناته جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كل عام وأنت بخير. سألت نفسي في هذا العيد ماذا أهديك، ووجدت أن أفضل ما قد يهدى إليك دعوة، فدعوت لك. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة. فدعوت لك بكل ما تتمنى، دعوت لك بكل أحلامك، لا بل وأكثر. فأسأل الله أن يرزقك بركة في العمر، وصحة في الجسم، وسعة في الرزق، وعفوا عند الحساب. اللهم آمين. كل عام وأنت بخير. سألت نفسي في هذا العيد ماذا أهديك، ووجدت أن أفضل ما قد يهدى إليك دعوة، فدعوت لك. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة. فدعوت لك بكل ما تتمنى، دعوت لك بكل أحلامك، لا بل وأكثر. فأسأل تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام يا ربي أعدها كل الأعوام. يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.